على مستطيل تتناسب مساحته مع حجم المستديرة لدى الأطفال، جرت أحداث كبيرة أبطالها صغار. الجميع مصر على الفوز، والكل أبدى اجتهاده الرياضي. المنافسة على الورق بين أطفال صغار، لكن ما أظهرته على الميدان مشروع لاعبين كبار. التمرير والتسديد والتسجيل لا تقل جمالياتها عن ملاعب الكرة المحترفة. العرف أن تكون الأهداف فيصلا لنتيجة المباريات، لكن في هذه الدورة سجل هدف الأخلاق العالية، واستمتعنا بهدف الأخوة، وهدف آخر نبذ به العنف. وعند صافرة النهاية الكل فائز، فالمنتصر أخذ جائزة البطولة، والمتعثر فاز بجائزة الوصول والاجتهاد. وفي طريق المجتهدين لا مكان لمعنى الخسارة. هل تتساءل ما الذي يجعلهم يفعلون ذلك؟ هل تتمنى بأن تكون مكانهم؟ هل تود أن تعيش لحظات لا تنسى من الجنون هنا والدهشة لتعرف معنى الحب وكيف يكون، وتفهم الانتماء وكيف به تكون أنت هنا إذن في المكان المناسب؟ إن اعتقدت أنه مجرد فريق فقد أخطأت، فهذا الكيان هو ثقافة الكرة الممتعة، ونحن أغنية كرة القدم هو المكان الذي تصنع فيه المواهب ويصدر منه النجوم. وحينما تعتقد أنه سقط يعود أقوى مما تتخيل.
لن يعود إلى أيام الفشل من تذوق وذاق طعم النجاح ودخل منظومة النجاح لن يرجع فاشل أبدا. تتسارع الأيام وتتوالى الأعوام وتدور عقارب الزمن عاما بعد عام، ومعها تتجدد فصول الحكاية التي لا تنتهي. معقل الإثارة وموطن المتعة ودواء المغتربين، ها هو يدخل في عام جديد وفي انتصاف موسم تتجدد فيه الأحلام وتقاوم الآمال الانكسار وتعلو أسهم الجنون سوق كرة القدم. هنا المنافسة التي لا يطاها الصمت ولا يقترب منها الملل ولا يموت فيها الحلم